السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى من الله سبحانه وتعالى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال واتم الصحة والعافية. خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم مزيانه؟ الله يحفظكم ليا والله يسهل عليكم ويعطيكم ان شاء الله ما تمنيتو ان شاء الله. ايوا ها انتم الحباب ديالي، هنا فين كنتواجد. الفيديو اللي كدرت لكم من شحال هذا السابق، شحال هذا حطيته في القناه. ها هو خوتي، البنايات كلشي وجد، والاراضي اللي كنت قلت لكم هنايا في la cité كلشي بدا تيتبنى، واللي بغى يشري ما يترددش، كلشي قريب ليه، الجامع قريب، المدرسة قريبه، كلشي قريب تبارك الله وصل عندي. الجامع فينا شفتوه خوتي؟ ها الجامع فينا، ها المدرسة شفتوها، كلشي هنايا متوفر. وهنايا راه مازال ان شاء الله غيوليو هنايا هريه المواد الغذائيه، غيولي هنا بزاف د الحوايج. والله العظيم اخوتي هنايا الهدوء وال calme. الحباب ديالي، نقلب لكم الكاميرا ونوريكم الحباب ديالي. الخوت ديالي، ها هما، هي سميتو النمرة اللي بغى يتواصل مع هذا السيد كما كتشاهدوا الخوت ديالي. غير من الباب ومن برا تبان لكم كاين ال finition. انا ما لقيتش العساس اللي مقابل هنايا باش يورينا الحباب ديالي. زعما صراحة الله هنا الدنيا زوينه. هانتوما ال numéro ديال التليفون ديالو، اللي بغى يتواصل معاه يتواصل معاه، لانه زوينة وبزاف، لانه فيها finition. انا ما تندير لا اشهار لا والو، غير كنبغي حب الاستطلاع، نبغي نوريكم اي حاجة كاينه هنايا في مدينة سيدي بنور في مدينتي. وهنايا ها البناية اللي قلت لكم الحباب ديالي، اللي قلت لكم في la cité اللي في الفيديو السابق اللي قلت لكم هنايا سميتو اراضي للبيع. هما ما شاء الله الناس راه بدات شرات وبدات كتبني. هانتوما كما كتشاهدوا الحباب ديالي، هنايا راه كاين clinique، كاين سميتو ها المدرسه، هي كتبان لكم، هيا نزوميها لكم. هذه هي المدرسة اللي en face كان مع الشارع اللي كنوريكم. وها الجامع ما شاء الله كلشي كاين. انا البنايات راه مازال كيتبناو هادشي هنايا. هاد البلاصة تيقولوا ليها la cité، وها الغابة فين كيديروا الناس كيتمشاو فيها وكيديروا فيها الرياضه. وهنايا مركز تقني لفحص السيارات. هنا كلشي كاين ما شاء الله كما كتشاهدوا. كاينه la pharmacie هنايا، pharmacien ديال ياسين من اطيب خلق الله، والله العظيم الحباب ديالي زعما كيتواصل مع الناس بزاف وكيستقبل الناس احسن استقبال، واللي سميتو صراحة الله انا بعدا الله يجازيه بالخير، كيتعامل مع الناس احسن معاملة واحسن استقبال الحباب ديالي. ها انتم اخوتي، ها هما انايا جاية هنايا، جاية عند دار صاحبتي ناكل الرفيسه، معيطين عليا، قلت علاش لا اللي ما نوريكمش هنايا. ها انتم شوفوا البنايات اللي كنت صورت لكم، كانت غير الارض بوحدها، ما شاء الله هي دغيا في ظرف 15 يوم ما شاء الله كلشي هو كلشي وجد. هنا راه كاينين غير الفيلات وكاينين هنايا الناس زعما صراحة الله الناس نقايه. شوفوا على هاد الكريمة كدير واحد الباكور ما نقول لكمش عليه. شوفوا تبارك الله، شوف كدير باكور زوين معسل، راه بدا تيطيب. شتو اخوتي راه بدا تيطيب. هانتوما اخوتي، هانتوما تبارك الله وصل عندي اللي عنده المادة علاش اللي ما يبنيش. شفت اخوتي هادو راسهم كيسقفوا ما شاء الله، الله يسهل عليهم يا ربي. وهي ال pharmacie ديال ياسين، الصيدلية ديال ياسين، كلشي كاين. وهاد الشارع نيشان ورا قدام طوموبيلات كاين clinique. هي ال pharmacien ديال ياسين، هنايا كلشي كاين تبارك الله، كلشي كاين. وهذا هو سميتو جزيئة محسن، ها هو. هانتوما الحباب ديالي، واللي بغى يتواصل مع الاخ محسن هذا هو النمرة ديالو، يتواصل معاه. اللي بغى بقعة يجي يشري من عنده، راه انسان طيب الله يعمر ليه الدار. وها انتم الحباب ديالي، ها انا فين جاية، ها انا فين جاية. كنت جاية نتغدى عند ماما الثانية، الله يحفظها لي ويخليها ليا. قريب حلي. انا دخلت. وها هي الحباب ديالي الرفيسه، وهذه القيمة في خاطر المتتبعين. ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. ورفيسه دايزها الكلام.